بيكم مع حكاية جريمة حقيقية جديدة. يا ريت ما تنسوش تعملوا سبسكرايب وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس، ولو حكايتنا عجبتكم ما تحرموناش من اللايك. شكرا ليكم مقدما. حكايتنا النهاردة من العالم الآخر. ناس كتير غير مؤمنة بالحكايات والقصص عن الجن والعفاريت والعالم الآخر، لكن مهما كانت حدود تفكيرنا بالمنطق والعلم، هما فعلا عالم موجود وما نقدرش ننكره، لأن في ناس كتير شواهد على الحكايات دي، ويكفينا إن القرآن الكريم ذكرهم. كل حكايتنا على عهدة الراوي، وإحنا هنا بنسمع ونعيش الحكاية وإحنا مستمتعين بالسمع، وفي سرنا بنقول بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقالت صديقتنا ألف ميم نون في رسالتها: أنا طالبة في الجامعة وعندي 18 سنة. حكايتنا بدأت لما كنت أنا وبنت خالي قريبين من بعض جدا، ولأننا ساكنين في نفس العمارة بتاعة جدي الله يرحمه، وبندرس في نفس الجامعة، وكانت طموحاتنا وأحلامنا تقريبا واحدة. وفي يوم في فصل الشتاء في شهر يناير كان برد جدا وبيمطر، وما رحناش الكلية، وقررنا نقعد نعمل أكلة حلوة ونقرأ القصص، ومن غير هدف أخدنا الفضول إننا نقرأ عن عالم الجن والعفاريت، وفضلنا ندور على الإنترنت ونبحث عن الأرواح والخوارق والجن، وفضلنا نهزر ونضحك وإحنا مش عارفين مخاطر اللي بنعمله زي أي حد كان مش مصدق وجودهم في حياتنا. والهزار اتطور، وفضلت ندى بنت خالي تقولي في حد وراكي على سبيل الهزار، فكنت بخاف وبصدقها وابص في الناحية اللي بتشاورلي عليها برعب، وهي كانت بتضحك وبتهزر وبتقولي بطلي سخافة، احنا بنلعب وبنهزر، انتي جبانة. وبهزار جابت احد الطلاسم اللي موجودة على النت وفضلت تقراه بصوت عالي بعد ما ولعت 4 شمعات وطفت النور، وكنا قاعدين في الضلمة وانا كنت خايفة ومرعوبة لا يحصل حاجة بجد، وزعقت لها وقلت لها طفي الهبل ده، يلا ننام انا خايفة. وهي بصت لي باستعجاب وباستغراب وطبعا بتريقة واستخفاف، وقالت لي خلاص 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 يا جبانة. وانا على السرير الموضوع شغل بالي جدا، وفضلت اتخيل حاجات غريبة واحلم احلام غريبة مخيفة. وفي صباح اليوم التالي صحيت من النوم ودخلت الحمام اغسل وشي، وانا ببص في المراية بعد ما غسلت وشي من الصابون لقيت وش واحد، ولما اتخضيت الوش اختفى فجأة. طلعت جري من الحمام وانا مرعوبة وخايفة، وجريت على بنت خالي وقلت لها في واحد في الحمام. ضحكت وقالت لي انتي اتأثرتي ولا ايه؟ احنا بنهزر، ده لعب عيال. فضلت اقول بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وانا قلبي بيتنفض من الخوف. وببص عليها لقيتها بترسم على لوح سبورة خشب بالقلم الأحمر شكل تعويذة كده. قلت لها بتعملي ايه؟ قالت لي برسم لعبة ويجا عشان نسألها. اتعصبت عليها وقلت لها انتي مجنونة، انا حاسة ان في حد معانا من ساعة ما عملتي الهبل اللي انتي عملتيه ده امبارح. ضحكت وقالت لي انتي جبانة، دي مجرد لعبة عشان نضيع الملل. لكني حذرتها، لكنها قالت لي ده فضول، هو انتي هتصدقي ان في عفاريت وجن وكلام زي ده؟ لكن منكرش ان الفضول اخدني فعلا، وقعدت معاها في الارض، وفعلا بدأت تلعب وتكتب اشياء من ورقة الطلاسم اللي لقيتها على النت على السبورة، لكن ما حصلش حاجة. وقمت وقلت لها انتي فاضية وحرام عليكي اللي بتعمليه ده، وسبتها وطلعت شقتنا. وبالليل كان كل البيت نايم وانا نايمة، صحيت على صوت بيناديني باسمي وحد بيهمس في وداني وبيقول لي أنا جيت لي. اترعبت وفضلت اقول بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شديت البطانية عليا واتغطيت وخبيت وشي، وشكل الشخص اللي ظهر لي في المراية ما بيروحش أبدا من خيالي. لكن حاولت أنام تاني لحد الصبح، ورحت في النوم وأنا نايمة حلمت بإني ماشية في مكان ضلمة جوه جبل، ولقيت قدامي واحدة شابة ومعاها رجل شكلهم مش واضح. قلت لهم انتم عايزين مني ايه؟ قالوا لي بصوت عالي انتم اللي عايزين مننا ايه؟ انتم اللي ناديتونا. فضلت أصرخ عشان أصحى. صرخوا فيا وقالوا لي اسكتي اسكتي خالص. قلت بسم الله الرحمن الرحيم. فجأة صوتي اتكتم. قلت لهم انتم مين؟ رد عليا وقال لي العلم عند الله عز وجل، دي بنتي وانا ابوها، وعمري 1000 عام، وفي عيلة كاملة مننا ساكنة عمارتكم. احنا ما بنأذيش حد،
احنا مسلمين وبنؤمن بالله، وعشان مصلحتكم انت وقريبتك لازم تبعدوا عننا وعن اللي بتعملوه. احنا زينا زيكم، مخلوقات من عند ربنا، لكن احنا طيبين، وفي اشرار ممكن يكونوا حضروا ليكم وهيأذوكم. اسمعوا الكلام. وكان قلبي هيقف من الخوف، وصحيت على صوت بنت خالي وهي بتقولي: مالك فيكي ايه؟ انت بتتكلمي وانت نايمة، فوقي شوية. حكيت ليها اللي حصل وضحكت، قالت لي: ده حلم، احنا كان تفكيرنا رايح لكده. وصحيت لكن مش قادرة أوقف عقلي عن التفكير، وفجأة حسيت وكأن في حد بيندهني بيجذبني إني أطلع السطوح بتاع البيت، ومن غير ما أحس لقيت نفسي طالعة على السلالم. وفعلا وقفت قدام السور وعناية بتبص للسما، أنا حاسة بس كأني في شيء بيوجهني. وفجأة لقيت الراجل اللي كان في الحلم وبنته قدامي كأنهم طيف كده. اتخضيت، حاولت أجري، لقيت نفسي متخشبة، وفجأة ظهروا قدامي تاني ولقيتهم كتفوني وشكلهم بقى مخيف. حاولت أقاوم، معرفتش، كنت مشلولة تماما. وكان في صوت همس في وداني بيقولي: انت خلاص بقيتي معانا، فلازم تخلصي من حياتك بسرعة عشان انت كده كده انتهيتي. وبعد شوية لقيت ماما وخالي وبنت خالي بيحاولوا يفوقوني، لأنهم لقوني مغمى عليا في الأرض على السطوح. ولما فقت كانت حالتي وحشة جدا، وكنت مرعوبة ومش قادرة أتكلم. نزلوني بيتي وجاب الدكتور. ماما فضلت تسألني: مالك؟ إيه اللي حصلك؟ أنا مش قادرة. قلت لها: أنا خايفة، أنا جسمي معاهم لكن روحي محبوسة في مكان مظلم، بتصرخ وبتستغيث. كنت بس يدوب باكل بالعافية، ويدوب بدخل الحمام، ومش عارفة أنا إيه اللي بيحصل لي، ومش قادرة أتكلم مع حد، حتى بنت خالي اللي حست بالذنب وإنها السبب في اللي بيحصل لي، وإن اللي بيحصل لي ده مش طبيعي ومش منطقي. بقت حياتي عبارة عن أوضتي، بقيت بشوف ناس مخيفة وأصوات مرعبة، وحد كأنه بيلمس جسمي. شكلي اتغير. خالي وأمي استغربوا، وأمي كانت هتموت عليا من اللي بيحصل، وكل شوية تحاول تكلمني: يا بنتي مالك؟ إيه اللي حصل لك؟ وأنا بقول لها: مفيش، مش قادرة أحكي. وفي يوم الصريخ كان عالي قوي في وداني، وكأن حد بيقول لي: يلا اتخلصي من جسمك الفاني، يلا عشان تبقي معانا. صوت كأنه بيصرف روحي. ما حسيتش بنفسي غير وأنا بحاول أتخلص من الأصوات دي واللي بيحصل لي. جبت موس ومن غير ما أحس قطعت شريان إيدي. الغريب إني ما كنتش حاسة بأي شيء، والغريب إن سكتت الأصوات. لكن انكتب لي عمر جديد، وفقت وأنا في المستشفى، والكل كان حواليا، ماما وبابا وخالي وبنت خالي، والكل فضل يقول لي: الحمد لله على السلامة. وأنا مش مصدقة إن أنا رجعت للدنيا تاني. وماما حضنتني وفضلت تعيط: ليه كده؟ ليه عملتي كده؟ إحنا بنحبك، ليه تموتي نفسك؟ أنتي تنتحري ليه؟ إيه اللي وصلك لكده؟ تموتي كافرة؟ أنا رديت باستغراب وقلت لها: أنا انتحرت؟ وكأني ما كنتش فاكرة شيء. لكن حكيت لهم اللي حصل كله، وإن حياتي اتقلبت من ساعة ما عملنا الشر وبإيدينا، وقارينا تعاويذ إحنا مش عارفين خطورتها، وعملنا طقوس غريبة من الأذى الموجود من الأشرار على الإنترنت. وللأسف بنت خالي خدها الفضول لده، وإحنا اللي عملنا في نفسنا كده. الغريب وأنا بحكي بنت خالي كانت ساكتة، معلقتش خالص، وكانت بتبصلي نظرات غريبة، وكل الموجودين أخدوا بالهم. والحقيقة كان شكلها متغير جدا. وفجأة وإحنا في المستشفى وكانت الأوضة بتاعتي في الدور الخامس، لقينا بنت خالي خرجت من الأوضة وكأنها مسحورة، مغيبة تماما، ما بتبصش لأي حد. ماما فضلت تنده عليها لكن ما ردتش. وبعد شوية لقينا كل الممرضات والعاملين في الدور بيجروا بحركة غريبة ومش عارفين في ايه اللي بيحصل، وصريخ غريب. أهلي كلهم جريوا يشوفوا ايه اللي بيحصل بره، وبابا سأل الممرضة: في ايه اللي بيحصل؟ ردت الممرضة: في بنت رمت نفسها من الشباك اللي في الممر الخلفي، انتحرت دلوقتي حالا. خالي وماما اتفزعوا وفضلوا يقولوا: ندى، ندى فين؟ اختفت فجأة. الكل جري على تحت، وكانت المصيبة. ندى انتحرت، رمت نفسها من شباك الممر الخلفي اللي محدش بيستعمله إلا العاملين، وقليل جدا. وللأسف ندى ماتت في وقتها. خالي فضل يصرخ هو وماما،
وللأسف المصيبة ما كانتش في ندى بس، كمان خالي جاله شلل من قهرته على بنته الوحيدة. المشهد ده مش قادرة أتخطاه وأكمل حياتي. أنا الحمد لله الأصوات راحت مني والشر راح. ولما حكيت لماما وبابا اللي حصل، جابوا شيخ روحاني من الناس الموثوق فيها، وفضل يستكشف إيه اللي في البيت، وفعلا قال لنا إن البيت فيه طاقة مش كويسة وشريرة، ولعب العيال اللي حصل من البنات كان السبب لأنهم مش فاهمين. وحكيت للشيخ كل اللي حصل. فضل يقرأ عليا قرآن وآيات معينة، وشربني ماء مقري عليه القرآن، وبعدها حسيت بدوخة شديدة وصوت كلاب كأنها بتعوي في دماغي، لكن بعدها هدي شوية ورجعت. وقال لي ما تحاوليش تعرفي شيء مش مسموح ليكي، انتي وقريبتك جازفتم بعمركم ولعبتم مع المجهول. طلسم اللي هي ذكرته من على النت ده طلسم قوي شرير لقبيلة من الجن والعياذ بالله، شديدة وقوية. وللأسف قريبتك ماتت لأنهم كانوا عايزين روحها، وانتي كمان ربنا كتبلك عمر جديد. الجن اللي كان معاكي كان طالب روحك وانتي استجبتي وانتحرتي، لكن ربنا كتبلك عمر جديد لأجل حكمة من عنده، وده درس لازم تتعلميه. قربي من ربنا وانسي انك تعرفي شيء عن عالم ما يخصكيش، كل شيء مقدر ومكتوب من عند رب العالمين. ومن وقتها قررت اني ابعد عن كل شيء واقرب من ربنا واقرا القرآن وادعي البنت خالي الله يرحمها. ودي نصيحتي ليكم، ما تحاولوش تعرفوا شيء ما يخصكمش. أصبح من الطبيعي جدا إننا نسمع كل يوم عن كتير من المشعوذين والدجالين وخدام السحر الأسود، اللي هو والعياذ بالله من أخبث أنواع السحر. موجود كتير من التعاويذ الخاصة بالسحر الشيطاني الخبيث، ومن أخطر التعاويذ تعويذة اسمها العزيمة البرهطية، والمعروفة إنها من أقوى وأشرس وأكثر التعاويذ شراً، واللي يقال إنها بتحتوي على 28 اسم من أسماء الله الحسنى بلغة يعرفها الجن جيداً، فبيستجيبوا لقائلها على الفور، مطاعين له حتى لو كانت أكبر وأقوى عشيرة في الجن برضو هتكون مطيعة له. لكن برضو مش أي دجال بيعرف اللغة الصحيحة، وقليلين جدا اللي بيعرفوها، وبكل تأكيد إنهم بيستخدموها في الشر، لأن من الأساس مفيش حد بيمشي في الطريق ده إلا شخص كافر شرير، لأن الله عز وجل نهى تماما عن فعل السحر والشعوذة اللي بتوصل إلى الشرك بالله والعياذ بالله. ولكن تخيل إن السحر الشيطاني ده دخل بيتك، وده اللي فعله المشعوذ السيد الحسيني الفلكي المصري الشهير مع المصريين من غير ما يشعروا أو حتى يعرفوا ده. وفي النهاية الحارس هو الله اللي حماهم. وحكايتنا بدأت في عام 1988 لما أصدر فيلم الرعب المصري عاد لينتقم من بطولة النجم عزت العلايلي وإيمان، واللي كانت أحداثه بتدور حوالين بطل الفيلم، واللي سكن بيت جديد لكن بتسكنه روح طفل صغير قتل غدرا في البيت ده. وكان في إحدى المشاهد البطل لجأ إلى أحد الروحانيين علشان يساعده في خروج روح الطفل ده من البيت، وهنا قرر المخرج إنه يستعين بروحاني حقيقي عشان يعطي للمشهد واقعية. وفعلا تم الاستعانة بأقوى روحاني في الوقت ده وهو السيد الحسيني الفلكي، وفعلا تم الاتفاق معاه على إنه هيقول أي كلام مصطنع على إنه تعويذة. لكن للأسف الفلكي خدع المخرج وقال في مشهد الفيلم واحدة من أقوى التعويذات الشيطانية، وهي العزيمة البرهطية، واللي ما يقدرش أي شخص إنه يقولها بطريقة صحيحة وبالنص. وفعلا خرجت عبر الشاشات وما كانش حد يعرف حقيقتها إلا من وقت قليل جدا لما بدأت السوشيال ميديا تتكلم عن الموضوع ده. السيد الفلكي كان دجال مشهور، وكان بيلجأ ليه مشاهير السياسة والفن علشان يعملوا بعض الأعمال السحرية الشريرة. والغريب إنه بعد عرض الفيلم اللي اتقال فيه التعويذة البرهطية حل الخراب على العاملين في الفيلم، وإن مصور الفيلم كان بيشوف حركات غريبة وبيشوف أشخاص غريبة قدام الكاميرا. وبعد صدور الفيلم اتوفى أحد العاملين بالفيلم في ظروف غامضة.
وفي يوم عرض الفيلم في السينما بدأ يحصل حاجات غريبة للجمهور بعد ما شافوا الفيلم، وعشان كده تم منعه من دور العرض. وتأكدوا إن الفيلم أو التعويذة اللي ألقاها الساحر الشرير هي السبب ورا كل اللي بيحصل ده. المعروف عن الحسيني الفلكي إنه بايع إبليس، وبقى من أقوى الروحانيين والسحرة في العالم مش بس مصر، وكان بيشتغل بأكتر من كتاب سحر منهم شمس المعارف والجوهرة. وفي عام 2003 عثر على السيد الحسيني الفلكي ميت، والغريب في الأمر إنه كان على وشه أشد علامات الفزع، وكأنه تعرض لشيء مخيف شافه وقت طلوع روحه. وقال الضابط اللي عين جثته وقتها إنه الفلكي كان عينيه مبرقة ووشه أزرق وشاحب وكأنه متخشب، وفمه كان مفتوح من الخضة، والغريب إنه كان بيتعامل مع بسم الله الرحمن الرحيم وواخد على شكلهم، الله أعلم. لكن السؤال إيه هو اللي شافه وخضه بالشكل ده ويبقى موته سر لا يعلمه إلا الله عز وجل؟ واتقال وقتها إن زوجته هي اللي قتلته بالسم، لكن الناس كلها كانت بتقول إنه مات على يد العفاريت اللي كان بيخدمهم. حادثة موته كانت بالنسبة لرئيس مباحث بولاء الدكرور وقتها من أغرب الحوادث. دايما الشرطة بتبحث عن المنطق والدليل وسبب الوفاة عند رجال الطب الشرعي، واللي وقتها قال الدكتور للضابط إن ده أغرب تقرير طبي كتبه عن حالة قتيل. أولا الجثة لا يوجد بها أي آثار لسم أو هبوط حاد في الدورة الدموية أو أي نوع من الجلطات في القلب أو المخ، ومحددش تقرير الطب الشرعي سبب مقنع للوفاة، وتم حفظ التحقيق ضد الزوجة الشابة، يعني محدش قتله من بني الإنس. ورجعت تاني التلميحات إن اللي قتلوه هم بسم الله الرحمن الرحيم الجن والعفاريت. شقة فيصل هي منزله ومكتبه اللي فعلا كانت تستحق إنها تتعامل سيناريو الفيلم رعب. رئيس المباحث كان في حالة ذهول من التفتيش والمضبوطات، ولقى وقتها 16 منديل ملوث بدماء الحيض ومناديل تانية ملوثة بسائل منوي وكميات كبيرة جدا من لبن البقر واللي لا يمكن إنها تكون لاستخدام شخصي أبدا. وكمان مجموعة من صور كتيرة لمشاهير من نجوم الفن مكتوبة على ظهرها طلاسم غريبة جدا. والأغرب إن الطب الشرعي ملقاش أي سبب علمي مقنع لوفاة السيد الفلكي، وحتى يومنا هذا ما زالت حادثة وفاة السيد حسيني الفلكي لغز محير. وما انتهتش الروايات لحد كده. أخو السيد الفلكي اتهم مراته رشا اللي عندها 23 سنة بإنها حطت له السم في الأكل لأنها أصغر منه ب40 سنة وكانت عايزة تورثه، وإنهم قبل موته اتخانقوا خناقة كبيرة. وفعلا تم مواجهتها من قبل رئيس مباحث بولاء وقتها، وقالت إنها كانت من أسرة فقيرة من وجه بحري، وإنها اتجوزت الحسيني لأنها كانت مهووسة بكتبه وكانت من أشد المعجبين بيه، وإنها حبته جدا وفرحت لما عرض عليها الزواج، وإنها هتعيش معاه جوه العالم السحري اللي كانت متشوقاله جدا، وإنها بقت مديرة أعماله وكانت بترافقه في كل المؤتمرات والسفريات خارج مصر، وبتنظم له مواعيده وبترد على التليفونات، كانت بتنظم حياته. ولكن الحسيني كان بيغير عليها جدا لأنوثتها وجمالها وصغر سنها، وكانوا إخواته خايفين على فلوسه وممتلكاته منها ومن إنها تستولي على كل شيء وهم ما ياخدوش حاجة. وقبل وفاته بيوم اتخانقوا بسبب غيرته عليها الشديدة، ويوم الوفاة كان الحسيني بيشرب خمرة كتير لأنه متعود عليها ووصل لمرحلة السكر، وبدأ في حالة تعب شديدة جدا وبقى يرجع بشكل فظيع. وعلى طول نقلته مراته رشا لأحد المستوصفات في نفس العمارة اللي ساكنين فيها، لكنه مات قبل ما يوصل وشكله كان غريب جدا. وأصبت بالذهول من اتهامي بقتله، ده كلام مراته اللي قالته في التحقيقات. ووقتها أمرت النيابة العامة بحفظ القضية، وفضل من وقتها موت الحسيني الفلكي لغز لا يعلمه إلا الله. النهاردة حكايتنا حدوتة تخوف لكن حقيقية، حصلت مع شاب ظروفه السيئة خلته إنه يشتغل في المشرحة ويشوف حاجات على حد كلامه في رسالته غريبة جدا. الأطباء فسروها بإنه عنده هلاوس سمعية وبصرية، لكن هو بيأكد إن اللي بيحصل له ده حقيقي من جثة قلبت حياته وفتحت له بوابة من بوابات إبليس والعياذ بالله. تعالوا نسمع الحكاية.
ممكن ناس كتير ما تصدقش اللي هقوله، بس الحقيقة إن ده حصل بالحرف، وأنا لحد دلوقتي جوه المستشفى. حكايتي: أنا اسمي فريد ميم، عندي 21 سنة. أنا طالب في كلية الآداب وعايش مع أسرتي. أمي المريضة وإخواتي بنتين. بابا توفى من 5 سنين، ومن وقتها ظروفنا المادية بقت صعبة جدا. يدوب المعاش بيكفينا نص الشهر، ومش مكفي حتى علاج أمي، فكان لازم أشتغل وأصرف على البيت ومصاريف أمي وعلاجها. أمي كانت ست مكافحة، فضلت تشتغل في البيوت من وقت ما بابا مات، لكن الشغل أكل صحتها وكانت لازم ترتاح، وده كان دوري أقف جنبهم. وبدأت حكايتي لما كنت نازل من البيت أدور على شغل، وبالصدفة القدر وداني إني أروح القهوة عشان أشرب شاي، وهناك قابلت صاحب بابا الحاج لطفي، واللي كان بيشتغل في المشرحة، وشافني وسلم عليا وحضني وقال لي: عامل إيه يا ابني؟ رديت عليه وقلت له: كويس، لكن مش كويس، ظروفنا بقت صعبة وبدور والله يا عمي على شغل. وفجأة لقيت نفسي بقول له: ما تكسب فيا ثواب وشغلني معاك في المشرحة، أنا محتاج فلوس عشان علاج أمي ومصاريف إخواتي البنات. لقيت عم لطفي وشه جاب ألوان وقال لي بصوت متوتر: مش هتستحمل يا ابني، الشغل هناك صعب. رديت عليه بإصرار: لا هستحمل، أنا راجل، بس أنا محتاج فلوس والشغل جدا. فأقنعته، وبالفعل بدأت شغل. وأول يوم استلمت فيه الشغل في المشرحة كان في الفترة الصباحية. أول لما دخلت حسيت برعشة غريبة في جسمي كله، وريحة غريبة وصلاني بشكل غريب، بس مش قادر أحدد هل هي ريحة جثث الموتى ولا ريحة أي شيء تاني. والحقيقة الفترة الصباحية في الشغل في المشرحة كانت مناسبة ليا جدا، لأني كنت بعرف أذاكر في ليالي الامتحان كويس، وفضل الشغل تمام جدا. مهمتي في الشغل إني كل يوم باجي الصبح بنظف الأوضة اللي بيشرحوا فيها الجثث المشتبه في وفاتها جنائيا. بعد كل جثة أول مرة إيدي لمست المكان قلبي اتنفض من الخوف الطبيعي من مكان زي ده، مش من أي شيء تاني. لكن يوم ورا يوم قلبي بقى جامد والحال اتغير، بقيت مبسوط بالشغلانة وفلوسها الكويسة اللي قدرت توفر لأسرة بائسة إنها تاكل لآخر الشهر وتعالج أمي. وبقيت مشهور في المشرحة، وعملت علاقات مع العمال اللي زيي لكن بتوع الفترة المسائية، وكانوا بيحبوني جدا وأنا كمان حبيتهم، وكان كل شيء تمام وزي الفل لحد ما جه اليوم. وفي يوم طلب مني عم فتحي رئيس العمال في المشرحة إني أشتغل فترة مسائية مكان واحد زميلي مراته بتولد وواخد أجازة، وبدون تفكير وافقت، وقلت مش مهم، ما هي كده كده جثث، هتفرق معاك الصبح ولا بالليل. ورحت تاني يوم الساعة 7 مساء، ميعاد الوردية بتاعتي، عشان استلم الفترة المسائية مع واحد تاني اسمه كرم. واتعرفنا على بعض، وعلى طول بقينا صحاب وبنتكلم عشان نسلي قعدتنا. وطبعا مش قادر اقول لكم ان المكان اللي احنا قاعدين فيه في حتة بعيدة عن العمار، وكل اللي حوالينا سواد الليل وبس. وفات اسبوع والتاني وانا باجي، وبعد ما الدكتور يخلص ادخل انا وكرم ننظف المكان من الدم. مناخيري خدت على ريحة الدم، ولمسة ايدي اتعودت على البرد اللي بتسيبه الجثث في مكانها اللي بنضفه كل يوم. وتقريبا اتعودنا انا وكرم زميلي على كده، لحد ما يوم كان مساعد الدكتور حسان تعبان وما جاش، والدكتور حسان كان موجود لوحده. وفجأة التليفون رن وقالوا إن في حالة طارئة جاية بعد ساعة بالظبط. طبعا الدكتور قال لي، وجهزت الأوضة عادي جدا زي كل مرة، وقعدت مستني الجثة عشان أشيلها في الترولي وأدخلها للدكتور حسان. بس ما حدش قال لنا قبل ما الحالة تيجي هي ماتت إزاي أو أي معلومات عنها. قبل ما الجثة توصل بربع ساعة كنت بقفل باب الأوضة بالمشرحة ونضفتها كويس، وخليت كرم يعمل لنا شاي لحد ما الجثة توصل. وأنا بقفل باب الأوضة مرة واحدة لقيت نور المستشفى كله طفى وولع تاني لوحده بسرعة. حسيت إني دخت وعيني زغللت فجأة. قلت لنفسي أكيد بيتهيألي. وحصلت حاجة غريبة، وأنا طالع من الباب لقيت راجل عجوز واقف قدامي ووشه شاحب جدا، وعليه آثار خربشة وجروح في إيده اليمين، وإيده اليمين كانت بتنزف دم جامد. اتفاجئت بيه وقلت: هو دخل هنا إزاي؟ وقلت له: انت مين يا عم؟ يا حاج انت مين؟ لكن رد فعله كان غريب،
كان ساكت ومبرق في وشي جامد، ومرة واحدة لقيته بيخرج من قدامي وقال لي كلمة واحدة بصوت يخوف وبغموض غريب: انت. خفت بسم الله الرحمن الرحيم. وخرج من باب المشرحة جري بسرعة عجيبة. طلعت أجري وراه لكن ملحقتش، ملهوش أي أثر، اختفى في لمح البصر. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا كل ده مش متصور هو إيه، إنس ولا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. وفي نفس اللحظة لقيت كرم زميلي في وشي بيقول لي: يلا الجثة وصلت، انت رحت فين؟ دخلت أنا وكرم الجثة لأوضة التشريح، والدكتور حسان كان مستني وقال: أنا محتاج واحد منكم بس معايا والتاني يخرج. أنا وبدون إرادة تطوعت وقلت له: أنا معاك يا دكتور. قال لي: تمام. الجثة كانت في كيس أسود كبير ليه سوستة، فتحتها لقيت ملاية. الملاية كانت كلها دم، جسمي اتنفض، وأنا أصلاً أول مرة أقف مع الدكتور. أنا كان آخري أنظف الأوضة من الدم وبس. وكملت ونزلت الملاية اللي تقريباً بقت حمرة من كتر الدم عشان الدكتور يبدأ شغله. أول ما نزلت الملاية اتخضيت، اتفزعت، ورجعت بسرعة كذا خطوة لورا وأنا خايف جداً ومرعوب. والدكتور حسان استغرب، قال لي: ما تخافش، مش انت اللي هتشرحها يعني. المشكلة مش في كده، الدكتور ما كانش عارف ان الجثة دي هي نفس الراجل العجوز اللي شفته من شوية وانا بقفل الباب. ايوه انا فاكر وشه كويس، وكمان نفس الخرابيش اللي فيه. حاولت اقول للدكتور الكلام ده لكن افتكرني مجنون وفضل يضحك او تعبان، وقال لي: لا انت اطلع بره وناديلي كرم افضل، انا مش ناقص. لسه هرد عليه لقيت نور المستشفى كله قطع. الدكتور قال لي: اطلع بسرعة شغل المولد الكهربائي وتعالى. طلعت أجري على البدروم والدنيا ضلمة عشان أشغل المولد، وماشي بكشاف الموبايل. مرة واحدة لقيته قدامي، أيوة نفس الراجل العجوز قدامي، وكان اللي بيفصلنا عن بعض سنتيمتر بس، لدرجة إني كنت حاسس بنفسه. عينيه كانت حمرا وملامح وشه كلها متغيرة وشكله كان مرعب ومخيف. أنا اتسمرت مكاني، معرفتش أجري ولا حتى نادي على حد. فضل باصصلي بنفس الطريقة، وفي لحظة ما عيني رمشت ما لقيتهوش قدامي، اختفى فص ملح وداب. سبت المولد وأنا متوتر ورجعت على الدكتور جري، وببص على الترابيزة لقيت الجثة في مكانها، وفي نفس الوقت النور نور رجع تاني. حاولت أحكي للدكتور وأقول له اللي حصل، لكن اتهمني بالجنون وطردني من الشغل وقال لي: ما شوفش وشك هنا تاني. واتطردت من شغل. أنا بسأل مش عارف ليه الجثة دي اختارتني أنا عشان تعمل معايا كده. وقبل ما أخرج من المستشفى عرفت أجيب بيانات الراجل ده، صاحب الجثة الغريبة اللي قلبت حياتي وكياني. وقال لي: كرم زميلي، انت شكلك هلوست، الدكتور بيقول عنك مجنون، انت عملت ايه بس؟ حكيت لكرم اللي حصل، رد وقال لي: يا ابني اللي بيحصل في المسرحة حتى لو القدر اختارك تشوف حاجة ما تحكيش، ياما شفنا وحسينا. المهم قال لي: انا هحاول مع الدكتور انك ترجع وانه ما يبلغش الادارة، وهقول له انك كنت مرهق شوية. لكن كل الكلام ده ما اهتمتش بيه، غير ليه الجثة دي اختارتني انا عشان تظهر لي. وتاني يوم رحت مكان سكن صاحب الجثة الغريب، وكل ما اسأل حد من الجيران عنه يقول لي: معرفش ملناش دعوة، اللهم احفظنا يا ساتر يا رب، ابعد عننا بسيرته العكرة دي. الفضول شدني أكتر لحد ما القدر خدني لواحد قال لي: تعالى انت بتسأل عن الراجل ده؟ قلت له اللي حصل معايا. رد وقال لي: يا ساتر يا رب، أنا هقولك الحكاية. الراجل ده اسمه غنام، كان بيشتغل في الدجل والشعوذة، وكان بيستدعي الشياطين، وكان عنده خدام، ده اللي أعرفه والعياذ بالله. وبيشتغل في السحر الأسود المدنس، والناس كلها بتكرهه لأنه ياما أذى ناس. وفجأة الناس لقيته ميت في شقته، ولحد دلوقتي محدش يعرف مات ازاي. طبعا أنا سمعت كل الكلام ده وقلبي اتملى خوف. يعني اللي أنا شفته ده كان جن؟ يعني ده جن؟ الراجل ده اللي كان مسخره لخدمته؟ أنا مش فاهم حاجة أبدا. ومن ساعتها رحت حكيت لأهلي وأصحابي ومحدش صدقني، بس الموضوع ما خلصش لحد كده. الراجل ده كان بيجيلي كل يوم قبل ما انام، يفضل واقف باصصلي بنفس نظراته المرعبة، وبيهمس في وداني ويقول لي: خد العهد مني وهات روحك. وافضل أصرخ ونادي بأعلى صوتي على أمي، وتيجي وما تلاقيش أي حاجة. وانتهى بيا الحال إني دخلت مستشفى الأمراض العقلية أتعالج، عشان أمي قالت إني أكيد اتجننت.
من شغلي في المشرحة أو في المستشفى. الدكتور قال لي إنه مصاب بهلاوس سمعية وبصرية، بس أنا حلفت له إن اللي بشوفه وبسمعه ده حقيقي، ولحد دلوقتي محدش بيصدقني وكلهم بيتهموني بالجنون. وطلبت من الدكتور يجيب لي شيخ روحاني أحكي له ويعمل لي أي شيء يعرف أنا ممسوس ولا إيه، لكنه قال لي أنت مريض وأنا مش مؤمن بالتخاريف بتاعتك دي، ولازم تفضل في المستشفى. ولحد دلوقتي أنا في المستشفى ومش عارف مصيري إيه. لكن والله العظيم كل ده حصل معايا حقيقي. أنا ما كنتش بصدق في الحاجات دي، لكن لما شفت واتحطيت في الموقف ده حسيت بمعاناة الناس اللي بيعانوا زيي. كل يوم بعيش وبسمع حكاية جديدة، الحقيقة إنها بتكون بالنسبة لي تجربة جديدة في عالم مختلف غامض كله أسرار وألغاز وتجارب وحكايات مختلفة وغريبة، لكن الحقيقة ما بقدرش أفهم ليه حصلت وبتحصل وإيه المقصود منها. لكن في الوقت ده بيجي في عقلنا إن الحكايات دي ليها عالم مختلف عننا، يعني فيما وراء الطبيعة شيء بيحصل لكن مش مفهوم ولا له أي تفسير. وحكايتنا النهاردة حصلت في الحقيقة وثابت عند كل اللي شاهدوا الحكاية علامة استفهام. يلا بينا نعرف الحكاية. وحكايتنا بدأت من هنا، من مرسم كلية الفنون الجميلة في اسكندرية. وفي يوم برد وشتاء دخلت مي وسارة وجميلة المرسم بالكلية عشان يكملوا رسم لوحاتهم اللي المفترض هيقدموها للدكتور مراد عشان ياخدوا درجات الامتحان. وكالعادة دخلوا وقعدوا على الكراسي وسط الطلبة والجو كان بارد جدا. وقتها مي قالت لأصحابها سارة وجميلة الجو ده محتاج كوباية سحلب بالقرفة واللبن من الدادة أسرار. ردت عليها سارة فعلا خدتي الكلمة من على لساني، وندهت مي على الدادة أسرار، ست بركة وطيبة وكبيرة في السن، عندها حوالي 70 سنة. الست أسرار بتشتغل عاملة بوفيه ومسؤولة النظافة عن المرسم بكلية الفنون الجميلة من أكتر من 40 سنة، يعني قضت عمرها كله جوه المرسم وسط الطلبة، وبتحب الطلاب جدا كأنها أمهم أو جدتهم، وكانت بتخدمهم بعنيها. عشان كده كل الطلبة كانوا بيحبوها وبيحترموها ودايما بيندهوها باسم الدادة أسرار. شقى الزمن كان باين على ملامح الدادة أسرار، هي ست بيضة تجاعيد وشها مرسومة بالشقة اللي شافته طول عمرها، دايما لابسة عباية سودة وطرحة، لكن رغم تعبها إلا إنها ما غابتش ولا يوم عن شغلها في المرسم. كان شيء مقدس وجودها بين الطلبة، وكانوا بيبقوا تايهين لو الدادة أسرار مش موجودة. كانت مسؤولة عن حاجتهم ونظافة أدوات الرسم وكل شيء في المرسم، وكانوا الطلبة بيجمعوا فلوس عشان يساعدوها لأن ظروفها المالية والصحية كانت صعبة شوية. سمعت الدادة أسرار صوت سارة وهي بتنده عليها وقالت لها صباح الخير يا بنتي، عاملة ايه؟ ها عايزين تشربوا ايه؟ ردت سارة عايزين 3 سحلب بالقرفة باللبن، حكاية من ايدك الحلوين يا دادا. ردت الدادة أسرار عليها وقالت لها عينيا انتي تأمري، حالا هيكون طلبكم جاهز. وفعلا ومفيش 10 دقايق وكان السحلب قدامهم، وهم قاعدين جه طارق زميلهم في الكلية وقال لهم صباح الخير يا بنات، خلصتوا اللوحات ولا لسه؟ ردت جميلة أدينا شغالين وقربنا نخلص، وانت عملت ايه بقى؟ رد طارق أنا كمان قربت أخلص، لكن أنا ناوي أكمل النهاردة في الكلية لحد الساعة 8 أو 9 لحد ما أخلص كل اللوحة. ردت جميلة عليه ياه وليه متأخر كده؟ الجو شتا وبرد وهتقعد لوحدك في المرسم كل ده؟ رد عليها طارق أنا مظبط أموري مع محمد فرد الأمن. طيب تمام ربنا معاك. ولما جت الساعة 6 بدأ المرسم يفضى، وكان طارق قاعد مشغول في اللوحة وبيرسم، ووقتها الطلبة كلهم كانوا مشيوا، ودخل عليه محمد فرد الأمن وقال له يا أستاذ طارق أنا بره، لو عوزت حاجة اندهني. رد طارق تمام يا محمد، أنا لسه قدامي 2 ساعة كده. قال له محمد تمام براحتك. وفضل طارق قاعد يكمل شغله، وفجأة وهو قاعد حصلت الحكاية. نور المرسم اتطفى وبعد كده ولع تاني فجأة بدون أي مبررات. طارق اتخض بس قال لنفسه عادي، النور قطع بسبب الشتاء، بتحصل كتير يعني.
وبعد شوية سمع طارق صوت دربكة وخبط جاي من ناحية البوفيه. طارق قلق، خاصة إن المرسم فاضي وما فيهوش حد غيره. قام يبص يشوف في إيه، وفعلا مشي بالراحة لحد ما وصل قدام باب البوفيه، وبرضه صوت الدربكة بيعلى والدوشة لسه موجودة. وقتها حس طارق إن في حد واقف في ظهره، كأنه هوا سخن هب عليه. طارق اتخض وقال بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لكن كان الفضول قتله وعايز يكمل ويعرف فيه ايه بيحصل، وكمل ودخل البوفيه. واتفاجئ وقتها بان مفيش حد موجود والدنيا هادية والصوت سكت. استغرب واندهش جدا وخرج بسرعة ورجع تاني مكانه في المرسم. وهو راجع لقى حد واقف بيمسح الترابيزات، من ظهرها باينة انها واحدة ست. خاف وقال لها انتي مين؟ ردت وقالت له ايه يا ابني، انا الدادة اسرار، مالك مخضوض وخايف ليه؟ اصل انا كنت فاكر ان لوحدي هنا، وبعدين لقيت كركبة في البوفيه، استغربت ان احنا في الوقت ده وفي حد. ردت الدادة اسرار عليه لا يا ابني، انا كنت بنظف المكان قبل ما امشي. طمنتيني يا دادة، ممكن تعملي لي كوباية شاي أشربها عشان أبلع الخضة دي؟ بصت له الدادة أسرار وقالت له طبعا يا ابني حالا. ومفيش 5 دقايق وجابت له كوباية الشاي واختفت. كمل طارق رسم اللوحة وجت الساعة 9. قرر إنه يمشي وساب اللوحة عشان يرجع يكملها بكرة. وفضل طارق ينده على الدادة أسرار عشان يديها فلوس الشاي قبل ما يروح، لكنها ما ردتش. فقال لنفسه شكلها روحت، ما هو الوقت اتأخر، بكرة بقى حاسبها. وخرج طارق من المرسم وروح. تاني يوم رجعوا الطلبة المرسم عشان يكملوا شغلهم، لكن اتفاجئوا بإن أغلب اللوحات بتاعتهم مختفية، مش موجودة، رغم إنهم سايبينها في مكانها. فضلوا يندهوا على الدادة أسرار يا دادة يا دادة. ردت الدادة أسرار عليهم وقالت لهم نعم يا ولاد، في إيه؟ قالوا لها فين اللوحات بتاعتنا؟ ردت عليهم باندهاش واستغراب لوحات إيه؟ ما هي اللوحات قدام عينيكم اهي، واضح إنكم ما نمتوش كويس. هرج ومرج حصل بين الطلبة وقعدوا يقولوا لبعضهم إحنا متأكدين إن اللوحات ما كانتش موجودة في مكانها، لكن إزاي رجعت مكانها في لحظة ما جيتي يا دادة؟ بصت لهم الدادة باستغراب ومشيت وسابتهم وما ردتش عليهم. والطلبة فضلوا مستغربين، لكن قعدوا وكملوا شغلهم ولا كأن حاجة حصلت. وبعد شوية قامت جميلة تروح الحمام، واللي مكانه جنب البوفيه بتاع الدادة أسرار. ولما وصلت الحمام دخلت وقفلت الباب عليها. وهي في الحمام حست بحد بيفتح الباب. فضلت تعلي صوتها وتقول أنا موجودة جوه، ثواني من فضلك. في الوقت ده باب الحمام اتفتح لوحده بسرعة واتقفل تاني. اتخضت جميلة وقامت بسرعة خرجت، ولقت في وشها الدادة أسرار وقالت لها يا دادة استنيني لحد ما ظبط طرحتي بسرعة واجي وراكي. خرجت جميلة لكن ما لقتش الدادة أسرار ورجعت المرسم تاني. اتفاجئت بالدادة أسرار قاعدة بتمسح إزاز الشبابيك جوه المرسم. بسرعة راحت عليها جميلة وقالت لها يا دادة هو انت لحقتي تيجي من الحمام وكمان بتمسحي الإزاز؟ ردت عليها الدادة أسرار باستغراب حمام ايه يا بنتي؟ أنا ما رحتش الحمام أصلا، أنا هنا من بدري بنظف الإزاز زي ما انت شايفة، تين المطرة لطخته. ردت جميلة بس أنا كلمتك في الحمام وانت ردتي علي. ردت عليها الدادة أسرار أنا مش عارفة انت بتقولي ايه يا بنتي، ربنا يهديك يا حبيبتي. ردت سارة ومية عليها سلامة النظر يا جميلة، الدادة ما اتحركتش من هنا من الصبح. استغربت جميلة من الموقف، هي متأكدة انها شافت الدادة أسرار وكلمتها. المهم قعدت جميلة وكملت شغلها وهي تايهة ومش مركزة في ايه اللي حصل. بعد شوية حصل صوت صريخ جامد جاي من ناحية البوفيه. فجأة قاموا الطلبة عشان يشوفوا فيه ايه، ولما وصلوا عند البوفيه لقوا زميلتهم مريان مغمى عليها ووقع في الطرقة قدام البوفيه. الطلبة حاولوا يفوقوها وفضلت نادية صاحبة مريان تنادي على الدادة أسرار، لكن ما كانتش موجودة خالص وقتها. وواحدة من البنات طلعت إزازة بارفان من شنطتها وادتها لزميلتها نادية، وفضلوا يفوقوها لحد ما استردت وعيها وهي تايهة ومخضوضة. سألوها أصحابها ايه اللي حصل يا مريان مالك؟ بصت باندهاش أنا كنت في الحمام
وأنا خارجة تخيلت بالدادة أسرار، وكأن حد كان بيخنقها بحبل. ولما اتفزعت ورحت عندها ما لقيتهاش هي، ولقيت راجل شكله مرعب لابس اسود في اسود ومسك رقبتي وخنقني لحد ما اغمى عليا. ده اللي حصل. فضلوا الطلبة يضحكوا على كلامها وراحوا قالوا لها انتي اكيد كنتي بتحلمي، شفتي عفريت يا ماما؟ وفضلت مريان تقول لهم انا ما بكدبش، صدقوني ده اللي حصل. مشيوا الطلاب وسابوها وكل واحد رجع مكانه في المرسم. فاقت مريان وقامت، ونادية صاحبتها مسنداها لحد ما وصلت المرسم. ومريان بتقول لها الحقيقة أنا قلبي بيتقبض لما باجي المرسم، مش عارفة ليه، واللي حصل لي النهاردة بيأكد لي إن المكان فيه طاقات شريرة. الحاجة الوحيدة اللي بتطمني فيه هي الدادة أسرار، لكن أنا مستغربة، أنا فعلا شفتها وكانت بتستغيث بيا، فجأة تكون موجودة وفجأة تختفي، مش فاهمة فيه إيه. ردت نادية عليها ما تفكريش في الموضوع، أكيد أنت كنتي تعبانة ومرهقة. جميلة وسارة ومي فضلوا يبصوا لبعض، إيه اللي بيحصل ده؟ ردت جميلة فعلا أنا مصدقاها، أنا حصل لي كده، المكان ده فيه لعنة. سارة ومي ضحكوا لا كده كتير قوي بقى، أفلام الرعب أثرت عليكي واضح. دقت الساعة 8 مساء، كانوا كل الطلاب انصرفوا من المرسم، وفضل محمد الغفير يمر في المرسم يطمن إن كل شيء تمام وماشي زي الساعة، وكان ماسك الكشاف والنور كان خافت. فضل محمد يتمشى في ساحات المرسم لحد ما سمع صوت شيء قوي بيقع جاي من ناحية الأسانسير، وصوت راجل جامد بيصرخ. فجأة جري محمد ناحية مكان الأسانسير القديم، ولما دخل صوت الصريخ كان بيقوى جامد جدا، ولما وصل لقى شكل الجسم راجل وغرقان في الدم. اتفزع محمد حارس الأمن وفضل يقول يا حول الله يا رب، يا حول الله يا رب، وفضل يزق في جثة الراجل عشان يعرف ده مين وإيه اللي جابه هنا في الوقت ده، لكن الراجل ما كانش بيرد. جري محمد وقال أنا لازم أبلغ الشرطة والإسعاف، وفعلا جري على مكتبه في الأمن، لكن لقى حرارة التليفون مقطوعة، ما بقاش عارف يتصرف إزاي، لكن قال لنفسه أرجع تاني أشوف الراجل. وأول لما وصل اتفاجئ بأن الأنوار مطفية ومفيش أي صوت. حاول ينور المكان بالكشاف، اتفاجئ إن مفيش أي شيء ومفيش أثر للراجل الميت، وكأن مفيش أي حاجة حصلت. اترعب، جري بسرعة وهو مذهول ومخضوض خايف هو إيه اللي حصل ده، وروح بيته وهو مش عارف إيه اللي حصل له. وتاني يوم راح الكلية وطلع على مدير الأمن وحكى له كل اللي حصل. الراجل قال له انت مش أول واحد يشوف الحكاية دي، لكن بتفاصيل مختلفة، وقال له احنا ما كناش مصدقين ان الواقعة دي اتحكت لينا يجي من 20 سنة. في عامل أسانسير وقع من فوقه وهو بيصلحه، من وقتها بتطلع روح الشاب ده من وقت للتاني، لكن ده ما حصلش من زمان ولا أنا شفته الحقيقة، هو اتحكالي. مشي محمد الغفير وهو مندهش من اللي حصل، وهو ماشي قابل الأستاذ سالم موظف بالكلية وقال له مالك وشك أصفر ليه؟ وقف وحكاله اللي حصل معاه في المرسم امبارح. قال له باندهاش ازاي الواقعة دي اتحكت لينا من سنين طويلة، انت عارف ده يبقى ابن مين؟ كان ابن الدادة أسرار ومات في عز شبابه. رد محمد الغفير أنا بس مستغرب هو ليه طلع لي؟ رد الأستاذ سالم عليه وقال له ده روح وكانت مرتبطة بالمكان، خلاص الموضوع انتهى، ما تشغلش بالك عشان ما تتعبش. وفعلا دخل محمد الغفير للمرسم، لكن كان الصبح والطلبة كلهم موجودين، وفجأة لقى الدادة أسرار قدامه بتنظف المرسم، لكن لقاها مشيت بسرعة ناحية البوفيه. وقف وقال للطلبة رجاء يا جماعة محدش يتواجد في الكلية بعد 8 مساء وخصوصا في المرسم. الطلبة كلهم استغربوا وبصوا لبعض وسألوه ليه كده. رد عليهم دي تعليمات عميد الكلية ومش محتاجة لأي نقاش، وسابهم وراح ناحية البوفيه، وهناك لقى الدادة أسرار قاعدة على الكرسي جوه البوفيه. دخل وقال لها ازيك يا دادة، أنا محمد فرد الأمن، أنا أول مرة أشوفك لأني لسه مستلم شغلي من شهر،
وجيت أتعرف عليكي لما شفتك دلوقتي. أنا كنت فاكرك سبتي الكلية من زمان، خاصة بعد حادثة المرحوم ابنك. ردت عليه: ابني مين اللي مات؟ رد محمد: ابنك ياسر اللي وقع من الأسانسير في الكلية ومات من 20 سنة. ردت عليه: ابني عايش معايا هنا، ده حتى لسه ماشي، بكرة هيجي، تعالى وانت تشوفه. أكيد حد ضحك عليك بالكلام الفارغ ده. مشي محمد الغفير وهو بيضرب كف على كف، مش عارف يصدق مين، واستغرب من كلام الست ونظراتها ليه. وفعلا رجع لها تاني يوم الصبح وفضل يدور عليها. الغريب إنها ما بانش ليها أي أثر، وسأل الطلبة وقال لهم: ما شفتوش دادا أسرار النهاردة؟ ردوا عليه الطلبة: لا ما جاتش. وفضل على الحال ده أسبوع بحاله، كل يوم يروح المرسم الصبح يدور عليها، والطلبة يقولوا: ما جاتش النهاردة. استغرب، شافته جميلة الطالبة وقالت له: هو أنت بتدور على دادا أسرار؟ إحنا كمان مستغربين، أول مرة تغيب أسبوع بحاله، ممكن نطلع لشؤون العمال ونسأل عليها؟ وفعلا طلعوا، وهناك دخلوا على مدام هناء، وسألها محمد حارس الأمن: ممكن أعرف الدادا أسرار بقالها أسبوع ما جاتش الشغل في المرسم ليه؟ ردت عليه باندهاش، وكانت المفاجأة، وقالت له: مفيش حد اسمه عندنا الدادا أسرار بيشتغل في المرسم. ردت جميلة: لا إزاي؟ الدادا أسرار كل يوم بنشوفها في الكلية وبتخدمنا، أكيد حضرتك غلطانة. ردت عليها: لا يا حبيبتي مش غلطانة، أنا بشتغل في الكلية من 10 سنين، وفعلا مفيش حد بيشتغل عندنا بالاسم ده. طيب استني كده، هبص في الأرشيف، أنا افتكرت الاسم ده. انتوا تقصدوا الست أسرار؟ دي كانت بتشتغل هنا من 20 سنة، وماتت في نفس السنة اللي ابنها مات فيها في حادثة الأسانسير. ردت جميلة: ماتت من 20 سنة؟ احنا عايشين معاها في المرسم كل يوم من أول السنة. الست دي تطلع عفريتة؟ ازاي؟ الست استغربت واندهشت: ازاي يعني بتشوفوها؟ وجريت جميلة وخرجت على مكتب العميد وقتها، واللي أكد لهم إن مفيش حد بيشتغل فعليا في المرسم اسمه دادا أسرار حاليا، وإن فعلا كان في ست بتشتغل من حوالي 20 سنة وكان اسمها أسرار، وابنها كان بيشتغل فني كهربة أسانسير، ومات في حادثة في غرفة الأسانسير، وهي ماتت بعده من الصدمة. وفعلا الست أسرار كانت مرتبطة بروحها بالمكان، وكانت بتشتغل في الكلية لأكتر من 40 سنة، وفعلا في طلاب كتير شافوها بتمارس شغلها عادي من سنين طويلة. الطلاب اتصابوا بحالة خوف وفزع وكانوا مستغربين من اللي حصل، لكن الله أعلم بسبب ظهورها وسبب اختفائها، وإيه هي الرسالة اللي كانت عايزة توصلها بظهورها في التوقيت ده. حكايتنا دي حصلت من حوالي 10 سنين، لكن لحد دلوقتي الناس بتحكيها للناس، والطلبة بيحكوها، ومن شخص لشخص بتفضل الحكاية موجودة وعايشة، لكن هيفضل الغموض محيط بالواقع. استنونا في الحلقة الجاية، حلقات خاصة من إعداد وتقديم نشوى فاروق.